اللي ما عندهمش راس المال، راس المال قليل، وبغاو يمشيو بعيد في التجارة الالكترونيه. هذه هي الطريقة باش انك غتكبر راس المال ديالك وغتمشي مزيان. السلام عليكم الاخوان، في هذا la vidéo غنشوفوا واحد القاعده، واحد ال processus ديال الخدمة الا بغيتي تزيد تكبر ال capital ديالك، وهكا كتبدا تربح اكثر وكتزيد تكبر ال capital وكتبدا تربح اكثر، وهكا كيكبر لك راس المال ديالك. الا مشيتي بهذه القاعدة كون على يقين انك غتمشي مزيان. تبع معايا. مثلا هذا هو ال capital، حنا كنحتاجو واحد ال capital في الاول باش اننا نديماريو التجارة الالكترونية ديالنا، ال business ديالنا في التجارة الالكترونيه. هذا ال capital فاش غنحتاجوه؟ غنحتاجوه في ال ads وغنحتاجوه في ال produit. ملي كنقول produit راه فيه l'emballage، فيه كلشي، باش ما يبقاش بنادم يقول لي ما دخلتيش l'emballage. كاين ال ads اشهار وكاين ال produit. Donc هاد ال capital ملي كنانفيستيو حنا في ال ads وفي ال produit، اشنو كيجيب لينا؟ كيجيب لينا ال bénéfice، la marge، الرباح، ال bénéfice ديالنا. Donc نعطيك مثال، مثلا 1000 درهم دوزتي 200 درهم ديال ال ads مثلا، انا كنعطيك مثال، و 800 درهم produit. Donc هذاك ال bénéfice، la marge اللي غتجيب لك، نديرو حنا مثلا هاد 1000 درهم جابت لك 200 درهم ربح. Donc ها هي 200 درهم. هاد 200 درهم ما غتشدهاش ديرها في جيبك تخسرها، خاصك تعاود ال cycle ديال هاد القاعده، خاصك تعاودها، خاصك تشد هاد 200 درهم وتعاود دوزها في ال capital، تزيدها في ال capital. Donc غتولي عندك 1200 درهم. هنا غتبقى تاوغمونطي ال ads ديالك مثلا 25%، واللي بقى 75% تزيدو في ال produit ديالك، حيت ال ads غيبدا يجيب لك كثر، donc غيخصوك برودويات كثر. Donc هنا قد ما كتزيد في ال capital كتزادك la marge ديالك. Donc هكا غادي تبقى ديما خدام بهاد الطريقه. Donc هاد 1200 عاوتاني تفرق على ال ads، تفرق على ال produit، غتجيب لك واحد la marge. هذيك 1200 غتجيب لك مثلا 300 درهم. Donc هذيك 300 غتزيد على هاد 1200 غتولي 1500. Donc غتزيد شوية عاوتاني في ال ads. هنا بحال كتبدا تسكيلي. Donc غتزيد شوية في ال ads، غتزيد في ال produit، ال produit كيكثر عندك، راس المال عندك كيطلع، وكتبقى خدام بحال هكا. وهاد القاعدة طبقها على بزاف ديال les produits. مثلا هاد ال produit خدام، تيستيتي لقيتيه خدام، كيجيب لك واحد النسبة ديال المبيعات، خليه خدام بهاد الطريقة، وتقد من هاد راس المال ديال هاد ال produit هذا تبدا تجبد. ملي يكبر عندك هاد ال capital تبدا تجبد به في برودويات اخرين، عاوتاني تيستي produit اخر حتى هو تلونسي بهاد ال cycle هذا ديال الخدمة. Donc كما قلنا capital كنخدمو به ال ads الاشهار ديالنا، كنشريو به ال produit. Donc هذيك النسبة ديال الربح la marge ما تشدهاش اخويا تخسرها، خاصك تشدها وتعاود تانفيستيها في ال capital. هكا الدراري كيفاش كيكبروا ال capital ديالهم، حيت لا بقيتي الربح ديما كتشدو كتخسرو، غتبقى مفيكسي في هاد البلاصة، ما عمرك كتوصل لذاك ال niveau اللي كتقول انت وكيفاش كيجيب 10 المبيعات في النهار وكيفاش كيجيب 20 مبيعه. عندك هاد الا كان ال capital ديالك محدود، عندك هاد ال cycle هو اللي تخدم به. كان عندك منين تجيب راس مال اخر، راه ممكن انك تجيب راس مال وتاليمونتي ال capital ديالك direct بلا ما تحتاج انك تكبرو بالطريقة. انا كندوي مع الناس اللي ما عندهمش راس المال، راس المال قليل، وبغاو يمشيو بعيد في التجارة الالكترونية. هذه هي الطريقة باش انك غتكبر راس المال ديالك وغتمشي مزيان. نتمنى الفكرة تكون وصلات. تلاقاو في فيديو جديد، دائما تحت شعار خليك ايجابي. الله يعاونكم.